العشران، نتمنى تكونوا بخير. المهم هاد الفيديو هذا اللي غندير دابا مهم بالنسبة للناس اللي جاتهم l'interview، شنو خصو يديو معاهم نهار المقابله، وشنو هو الجواب اللي جاوبوا به لما يسولهم القنصل على شحال ديال الفلوس عندك غتدي معاك، واش هذا المستضيف هذا خدام ما خدامش. يعني هاد الاسئلة هادو كاملين كيكونوا نهار l'interview، نهار المقابلة ديالك. خاصك تعرف باش تجاوب، وخاصك تكون الجواب لما تجاوب يعني ما تغلطش يعني وما تخليش القنصل يشك فيك. فبالنسبه للناس من بعد ما كتجيك l'interview، وهذاك هو يعني الايميل الاخر اللي كيجيك صافي، واللحظة الحاسمة فاش كيجيك سميتو الايميل ديال المقابله، كيكون واحد الاحساس زوين، وانت ما كتصدقش راسك، كتولي تحس براسك واش كتحلم، واش هادشي بصح ما بصحش، كيفاش، واش انا جاني l'interview جاتني l'interview باش نمشي ناخذ الفيزا. اي يا سيدي، ولكن رد معايا البال مزيان واسمع على هادشي اللي غنقول لك. علاش؟ لان ممكن انك من بعد ما فرحتي بزاف ممكن الله يستر الله يستر دير واحد الخطا اللي منع لك انك تاخذ الفيزا. المهم اخويا، لما كتمشي خويا ولا اختي، راه كنهضر على بجوج، ماشي انا ماشي عنصري لا كتهضر غير على الدراري وهذا. المهم اختي، باش مني تمشي l'interview غادي معاك بال dossier ديالك، ترجمتي الوريقات، داك الملف الصفر ديال الطبيب، هذاك راه هو سميتو مهم مهم بزاف هذاك الملف الصفر. المهم كتمشي كتدخل القنصليه، كتسنى، كتوصل للوقيته ديالك، راه هما كيعيطوا لك. القنصل اللي غدوز لعندو كيعيط عليك فلان، صافي كتمشي لعندو، كيبدا يقرا عليك من ال DS، كيبدا يهز وكيقول لك، كيقول الا شك فيك. وهذا المشكل هذا كيوقع للدراري اللي ما فايتينش 25 عام. الا شك فيك القنصل كيقول لك واش عندك شي فلوس، يعني باش تكوفري على راسك لما توصل ليه. يعني واخا يكون عندك المستضيف، واخا يكون عندك المستضيف يسولك على الفلوس، شحال ديال الفلوس غادي معاك. علاش؟ لان ذاك المستضيف ممكن انك ما تفاهمش انت وياه النهار الاول، الثاني خاصك تمشي تقلب على راسك. فين غادي تمشي؟ غتولي تدور في الزنقه؟ لا، راه خاصك باش تكري. يعني هنايا l'hôtel ولا الموطيل هنايا راه كاين الثمن شويه، راه باش راه داك الشيء راه ما كاينش اللي كتسمعوا ديال سميتو شي بلاصة 50 درهم ولا 100 درهم، هذاك الشيء راه ما كاينش. المعيشة راكم عارفين كيفاش دايرة هنا في امريكا، راه شوية خياليه. المهم باش ما نخلعكمش بزاف المغاربة لا خوفا عليهم، قدام القنصل لما يسولك على الفلوس وعلى المستضيف، هاد جوج حوايج هما اللي كي سميتو علاش كيخليو القنصل انه يسولك؟ علاش؟ ممكن انه كيشك فيك، كيقول هذا ممكن ما غاديش يمشي تما كيخدم، هذا ممكن تكون ما عندوش الفلوس، ما عندوش اللي supporter تماك في ميريكان. فلهذا كيطلب لك الفلوس، ولا كيقول لك شي واحد من عائلتك يبقى يدعمك على ما توقف على رجليك وهذا. المهم هادشي ما منوش. المهم بالنسبة للفلوس، شحال تقريبا ديال الفلوس تجيب معاك من المغرب؟ هذه عن تجربه، انا ماشي زعما كنقول لك ولا غنكذب عليك، عن تجربه. شوف، جيب معاك اكثر من 3000 دولار، اكثر من 3000 دولار غادي يجيبها معاك. الا جبتي معاك اقل من 3000 دولار تقدر تحنسر. علاش؟ لان شهر مثلا غادي تكري ب 800 دولار، تكري ب 800 دولار ولا 900 دولار، شحال غتشيط لك؟ داك الشيء اللي غيشيط لك هو باش غتبقى تركب بيه وتخرج تقلب على الخدمه، لان راه ما impossible باش غتجي النهار الاول غتلقى الخدمه، من غير الا كنتي شي واحد كي speak l'anglais مزيان وكيعرف يقلب. اما راه كنعرف انا دابا بنادم هنايا راه كاين اللي تقريبا 6 شهور دابا ولا 4 شهور ولا شهرين باش جاو ما لاقيش الخدمه. زائد بان امريكان دابا شوية حاليا الخدمة شي شوية فهمتي، شي شوية ما كايناش. انما لا عرفتي تقلب ولا كنتي كتعرف كيفاش تقلب و intelligent، راك غادي تلقى الخدمة دغيا، يعني ما غتوحش في الخدمه. يعني. الخدامي اللي متوفرين دابا بزاف، على ما يخرجوك الوريقات ديالك وهذا، ممكن تخدم في ال restaurage. وال restaurage هما اللي كنصح بهم الدراري لما يجيو، ال restaurant، المدرسه، فهمتيني؟ ال restaurant، المدرسه. ما تبقاش تسول لا فاش انا نخدم في ال restaurant ولا، اللي كيهمك انت هو ال salaire. المهم كما قلت لكم، الفلوس، شحال ديال الفلوس ممكن تجيبوا معاكم من المغرب؟ هو اكثر من 3000 دولار، باش ما تطيحش في شي مشكل وتبقى انت مرتاح وتقلب على الخدمة بشوية عليك. علاش؟ لان البنات بزاف هما اللي كيطيحوا في هاد ال situation هذا، يعني كتلقى مشكل في الخدمه، يعني كيولي يعيط عليها من واحد للاخر، الا بغيتي الخدمة اجي كذا وكذا. المهم هادشي راكم عارفينه. فجيب معاك واحد شوية ديال الفلوس باش انك تبقى تصرف على راسك بين ما تخدم. هذوك الفلوس ما خسرتيهمش، غيبقاو مخزونين عادي جدا، ما كاينش المشكل. المهم بالنسبة للفيديو اليوم، هضرنا على الفلوس، شحال تجيب معاك ديال الفلوس، والمستضيف. المستضيف ما تثقش فيه، ما عمرك تثق في شي واحد، تثق في راسك. الفلوس ديالي هذا المستضيف تقدر واحد النهار، انا المستضيف اللي كنت جاي عنده خوا بيا، قال لي اخويا اسمح لي ما ندخلكش على مراتي، حقه. المهم هادشي اللي كاين. حظ موفق، الله يسهل على الدراري والبنات اللي جايين جداد. المهم بالنسبة للولايات اللي مزيانين والولايات اللي غتلقاو فيهم الخدمة وهذا، بعدوا من الولايات اللي فيهم بنادم كثير والولايات الكبار بحال نيويورك. نيويورك ما غاديش تلقاو فيها الخدمه، صعيب باش تلقى الخدمة في نيويورك. زيد بعدو عاوتاني من فلوريدا. فلوريدا ما فيهاش الخدمه، فيها الخدمة قليله، يعني صعيب باش تلقى شي خدمة اللي مزيانه فيها واحد ال salaire مزيان. اما الخدامي ديال 10 دولار، 11 دولار الساعة موجودين، ولكن ما غدير لك والو. المهم كما قلت لكم، الولايات اللي فيهم بنادم كثير، هذوك راه ما غاديش تلقاو فيهم الخدمه. سيروا للولايات اللي فيهم غير بنادم شوية قليل وفيهم الميريكان. علاش؟ لان الميريكان هما اللي كيخلصوا مزيان وكيخلصوك في الوقت وهذا. واللي ما تخدموش معاهم راكم عرفتوهم، عرفتوني على من كنهضر. المهم انا كن préparer لكم واحد جوج فيديوهات ان شاء الله اخرين، وحظ موفق لكم كاملين، الله يعاونكم.